اسمي سماح وأم لبنتين 7 سنين 4 سنين، إيليا وكرمل. أنا روان عبد اللطيف، أم ياسر. حابة أنام. هذا السؤال الصعب. رامي. صرت أركض بالمستشفى إنه بدي حدا ينقذ لي إياه يساعدني فيه. ما حسيت إنه أنا حسيت إنه أنا أجتني لعبة ألعب فيها. يعني هذا الشعور إنه أنت مش قادر تطلع تاخذهم معك ومش قادر تتركهم في البيت يعني. بنتي الكبيرة كتير تفاجأت. زي ما انت شايف أنا سمراء، فتخيلت إنه تجيني بنت سمورة شوي، يعني شعراتها سود. إجت كتير بيضة وشقرة، فكتير كان شعور غريب، يعني حسيتها مختلفة عني. بس بعدين حبيناها، يعني قد ما كان شكلها غريب حبيناها. شعور لا يوصف. شعور غريب، يعني عدة مشاعر: فرح، راحة، اطمئنان، حب. كتير في مشاعر حسيتها لما شفت ابني ياسر. حب أكتر إشي، حب. كان كتير حلو الشعور، حتى أنا لما شفته كتير تفاجأت ونزل أبيض، فصرت أنا كتير أبيض ليش هيك؟ وبس كان كتير حلو الشعور. يعني أوليتها يعني عشان هم بياخدوا البيبي بعد ما تولد وحده وهيك، بس بعدين لما الأم بتهتم في البيبي وبتطعميه وبتغير له هيك بتحس عن جد في الأمومة. يعني كان شعور ميكس، خوف على إشي حلو، على مسؤولية، على مليون شغلة، بس إنه أكتر إنه شعور كتير حلو. كنت خايفة من إيش؟ كنت خايفة أحمل مسؤولية، كنت خايفة ما أنام بالليل، إنه أنا كتير بحب النوم. أجي حدا يصحيني في الليل. أكتر هيك هذا الشعور. بصراحة لما جبت تالين العمر اللي أنا كنت فيه، ما حسيت إنه أنا حسيت إنه أنا أجتني لعبة ألعب فيها. هذا الشعور اللي حسيت فيه لما جبت تالين. إيش كان عمرك؟ أوه ماي جاد، 15 ونص. حسيت بالأمومة لما أجتني بنتي الثانية وماتت. هذه حقيقة. إيش أكتر إشي بتحبي بالأم؟ بعد ما ولدتها بيومين كانت كتير منيحة، يعني وزيها زي أي بيبي. بس إجا الدكتور لاحظ شغلة وطلب إنه يحطها بالعناية المركزة، بالحضانة عفواً، تحت الملاحظة 3 أيام. فوقتيها كتير خفنا عليها، يعني كانت لحظة صعبة شوي إنك تروح على البيت وتارك البيبي تاعك بالمستشفى. إنه أوكي كنا نروح نزورها كل كم ساعة، بس كان شعور كتير صعب. في عدة مواقف مخيفة، يعني بقدر أنا أذكر لك منها. يعني ياسر بتعود إنه يجي على 1:30 يكون في البيت، صارت 2:30 وين الولد؟ بتصل على الشوفير: وين ابنك زمان حطيته باب الدار، وين راح الولد؟ ندور عليه كل البيت، كل الأماكن، لقيته يعني رايح لحاله، دائق مش سمعته، رايح عند عمته يعني. فهذا من المواقف المخيفة. قايس طلع لي امبارح كل وجهه دم: ماما من ايش وجهك دم؟ ما جارح حاله. يعني الام طبعا يعني بتحب تحرص على اولادها، تهتم فيهم، تخاف عليهم من الهوى. كيف اذا صار لهم إشي؟ هذا مواقف تخوف. مرة وقع على حفرة حيطة هيك وانجرح هون، فأنا أخذته على المستشفى وصرت أبكي وأشياء وأرز وخايفة كتير عليه. أكتر شعور بخوف كان أول يوم بولد فيه فارس.
وما بعرف كيف بدي أطعمه، بعرفش كيف إنه how to feed him. فبنص الليل صار يبكي وحطيته على صدري عشان إنه أرضعه، وحسيته عم بيتشردق، فقمت ركض وصرت أركض بالمستشفى إنه بدي حدا ينقذ لي إياه يساعدني فيه. بيحكوا لي مالوش شي الولد، بس ارفع يدق على ظهره وهي هي. هذا كان أكتر شعور خوفني أول ما كان معي البيبي. لهلا بعاني منه. صعب. إنها طول الوقت إنه ليل نهار صبح، يعني ما في استراحة، بس حلوين. أكتر إشي إنه فيش وقت لإلي، إنه والمسؤولية الكبيرة وفيش وقت للأم ترتاح. يعني كثير أمرات بتمنى يكون إلي هيك يوم لحالي أعمل أشيائي الخاصة، يعني أستمتع، أروح أمشي. هذا هو بس اللي ما بحبه يعني بالأمومة، إنه كثير ضغط ومسؤولية. هلا هي الأمومة بشكل عام كتير صعبة كتير. يعني أنا ما أحس، يعني الواحدة ما بتحس في الأمومة إلا لما تجيب بيبي أو 2 أو يعني ما بتحس الوحدة في إمها صح إلا لما تولد وتجيب أول بيبي. بتقول يا الله كيف ماما ربطنا. وكيف إنه قدرت تستحمل وتربي 4 و5 في ناس كتير. شوف، الشخص اللي بينحرم من الحنية بركن أنا من نوع الأميات اللي عشان فقدتها أعطيتها كتير لأولادي. وفي ستات عكس الإشي هذا، إنه لما يبقى فاقدين الإشي عندهم حب النفس. وأنا هذه كانت الزيادة، إنه أنا حبي لأولادي كانت زيادة عن اللزوم. يجيبوا لي يعني ما في ببالي إشي محدد، بفضل إشي هم يكونوا مبسوطين إنهم جابوه، لأنه هي الفرحة إلهم أول على آخر الفرحة إلهم. هدية لعيد الأم يوم لحالي يوم استجمام. هذه لا يكون أولادي بصحة وسعادة، يعني هذه أكبر هدية إلي. بس يعني إشي لإلي نفسي يمكن يوم أطلع فيه لحالي. لا إلي يعني حابة أنام. أنا بدي من أولادي يديروا بالهم، يعني أكتر يحبوا بعض، أكتر يديروا بالهم على البيت، يديروا بالهم علي، يساعدوني. ما بدي هدية يجيبوا لي يعني إشي قيم، بدي يساعدوني أكتر، يحبوني أكتر، يديروا بالهم على بعض، يسمعوا كلامي. هذا أكتر إشي بطلبه. أنا كل ما شفت بناتي مبسوطين، لقيت الابتسامة على وجههم، لقيتهم حوالي. هذه عندي إياها أحلى هدية. لما تيجي لحظة يشكروك فيها، يكونوا مبسوطين كتير ويشكروك فيها، أو اللحظة اللي بتشوف قمة سعادتهم لأنك وفرت لهم شغلة بدهم إياها، لحظات نجاحهم سواء بدراسة أو بهواية أو مؤخراً كتير بكون مبسوطة لما أشوفهم بركبوا الخيل، هوايتهم الجديدة. هذا السؤال الصعب. رامي. وجود أولادي حوالي، يعني احتياجهم إلي واحتياجي أنا إلهم كمان. العلاقة اللي بيناتنا، كيف إحنا بنكمل بعض، كيف وجودهم بسعدني ووجودي بسعدهم. يعني إنه ما بحلى ولا إشي إلا هم يكونوا موجودين فيه. يعني أنا بقول بدي اليوم أطلع لحالي، خلاص بديش أخدهم، خلاص قررنا اليوم بنروح مشوار أنا وعمار،
من اول ما نطلع يا الله لو جبنا قيس، يا الله لو جبنا ياسر، لو انبسط في هذا المشوار. يعني هذا الشعور انه انت مش قادر تطلع تاخذهم معك ومش قادر تتركهم في البيت، يعني بيكملوني اولادي، بيكملوني يعني. هيك الأولاد لما يعملوا حركات حلوة أو تحس إنه مثلا ابنك بيعمل إشي حلو، إشي تفتخر فيه، إنه يكون مثلا شاطر ذكي بلقط الإشي كتير كتير حلو. يعني بتحس إنه هذا الإشي ابنك، يعني أنت اللي عملت له هيك، أو بنتك أنت اللي عمالك بتكبر فيها وبتربي فيها وبتنمي فيها أشياء حلوة. أكتر إشي بحب الأمومة كلمة ماما. كلمة ماما كافية قد الدنيا، دنيا.